السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله. اليوم غادي نوجد معكم ونحضر معكم الخبز الشحمه، خبز الشحمه المخلع ها هو. تبعوا معايا المقادير، كيفية هذا، كيفية الصنع تاعه، كيفاش نصنعوه، كيفاش نطيبوه، وكاع خطوة بخطوة. وما تنساوش الاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. مرحبا بكم. السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ غاية الحمد لله. دروك انا جيتكم بوصفه جديدة اللي هي المخلع خبز الشحمه. ان شاء الله ينال اعجابكم. باغي نديرها الطريقة الاصلية نتاعه. صلوا على النبي. غادي نبداو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دروك ها هي عندنا هنايا 2 كيلو فرينه، 2 كيلو فرينه. غادي نزيد معاها نص مغرف نتاع اكل ملح، ها هي. وغادي نضيف له الخماره يا ربي على راس المغرف تاع الاكل، غير باش تطلق لينا العجينة. انا مانيش العجينة مانيش باغيتها تخمر، بغيتها غير باش تنطلق. ها هي 2 كيلو فيها هاد الفتاته نتاع الخماره. انا العجينة مانيش باغيتها نخمرها، انا غير باش تطلق لي العجينة. وعندنا هنا نص مغرف سكر، هذا ما نديرو في العجينة. غادي نوريكم طريقه العجين كيفاش نعجنوها. عادي عادي، انا ما عنديش حاجة اللي تتكلفوا بيها ولا تتقيدوا بيها ولا تقعدوا مشغولين بيها ولا تفصل لكم ولا. ها بسم الله، ها هو ما عادي. هيا ما نجروش العجينة، هي تجي مطلوقه، تجي خفيفة، كيما نقولوا حنا ما تقصحيهاش وما تطلقيهاش. وجربوا خواتاتي هذا الفصل، هاد الوصفة ان شاء الله راها تعجبكم. انا ديك الفتاسه تاع الخماره ما نخمرش العجين هذا، غير باش تطلق العجينة، ما تخليهاش قاصحة باش تطاوع معايا. ها هي. وجربوا هاد الوصفة خواتاتي، ورانا في الموسم تاع الشتاء. قاعد بزاف ناس يبغوها، معشوقين المخلع، معشوقين تاع خبز الشحمه. انا بصح ما غاديش نديرها بالشحمه، غادي نديرها غير بالكفته. الشحمه ما راهش حاضرتني، كي تكون الشحمه تميلونجي شحمه مع كفته، وكي ما تكونش حاضرتني زعما نديرها غير بالكفته. دروك انا غادي نديرها، قلت لكم انا ندير لكم اللي نديرها في داري، انا نديرها معاكم وجربوه وعلى ضمانتي، يعني متعوده عليه من بكري. نوريكم القوام تاع العجينة كيفاش يكون، ونوريكم الحشوه. اللي بغات ديرها في البيترا تعجن ديرها، انا نبغي ندير حاجة تقليدية في الدار، نعجن عادي. غير الاكلات كاع اللي نطيبهم عاديين تقليدي، كاين اللي عندها كاين اللي ما عندهاش. انا كاع البيترا كاينه بصح ما نتقيدش بيها، نبغي العجين على يدي. كي نكون معجوله ولا حاجة عندي صلاح ولا حاجة، ايا ندير ديك بيترا ساعدني، بيترا تسهل علينا. بصح كي ما نكونش نبغي الحاجة نخدمها بيدي. وبزاف يوافقوني بزاف اخوات يكونوا هكا يبغوا الحوايج يخدموهم بيديهم. هاكي تعجني وتشوفي الماء الا خص حتى نوصل لواحد القوام. غادي نقول لك ها هو هذا القوام تحبسي منه، تحبسي فيه. العجينة ما ديريهاش قاصحة، يا déjà كي تكوني تعجني في الفرينة كيما هكا راكي تعجني، راها تكون مطلوقه، تبان لك بلي راها مطلوقه، بصح هي من بعد واحد شوية تشد. بصح ماذا بيك ما تطلقيهاش، انتي خليها شوية اللي تنجمي تمسكيها باش تنجمي من بعد شوية تشد، تنجمي تخدمي بها عادي. رجعوا شوية للاصاله، رجعوا شوية للاكلات التقليدية. كنا غير بالبساطة نتاع الشيء، وبنادم عايش وبنادم فرحان في داره وعنده لمه وعنده ambiance. حتى دروك المراة الجزائرية تتخلق، المراة العربية بشكل عام تخلق السعادة في دارها، تخلق l'ambiance، تفرح، تنجز حاجة بيدها، تحس بلي دارت حاجة تفرح بها. هاكا القوام تاع العجين ها هو. دوك واحد شوية تشوفوه معايا كي يتشد، انا ما غادي نزيده لا ما لا والو. ها هو هكا تخليه يتشد واحد شوية، تنجمي تخدمي به من بعد. ها هو دروك نخلوه شوية يريح ومن بعد نولوا له. ها هي خواتاتي الحشوه، رانا قطعنا البصله، ها هي قطعناها بهذا الشكل. انا ما غاديش نطيبها، كاين اللي يطيبها كاين انا ما بغيتش نطيبها، بغيت نديرها كما وماذا بيكم ديروا معاها شوية ديك البصله الخضراء، بصله الخضراء، وديروا معاها هذاك الشط نتاعها الخضر هذاك، ديروها تجي بنينه بزاف. هذه بنتها مخلع هكا تجي. وهذه شوية كفته، اللي عندها كفته نتاع الغنمي ديرة، تاع البقري اللي كان ديرة، ودير معاها شوية شحمه. انا ما عنديش، ما راش حاضرني الشحمه، انا قلت لكم طيب تاع داري، طيب تاع داري نبينه لكم. ديري شوية هذا بصله تاع الشط، واحد ثاني هي واحد الكيلو ورطل هكاك ولا كيلوش، انا على حسب راني دايرة 2 كيلو تاع فرينه، دايرة معاها هاد الكيلو ورطل. قلعت نقيتها سقتها وقطعتها كيما راكم تشوفوا، ودرت معاها من نكون نقطع فيها الخطر تمرار، هي من تكوني تقطعي فيها ديري فيها فتاة ملح باش ما تمرارلكش. انا درت الملح ودرت قلت لك معاها شوية كفته ها هي تاع الدجاج، وغادي ندير نزيدها اضافات كيما الطوماط ساقوطي، ها هي واحد المغرف، واحد هكا شوية، ها هو مغرف ونص تاع الطوماط الساقوطي، هذا واش يجي فيها. والفلفله الحمراء ها هي درت مغرف، وها المغرف الزوجة ونص، ها هو. قيدي غير بالطريقة اللي دايرتها وجربيها كما هي وتشوفي وردي عليا الخبر البنه نتاعها كي دايرة. هذه مغرف نتاع راس الحانوت، هذا مكان. وغادي ندير معاها نص مغرف ساسافيندا. انا الدار يبغوا لي الحار، اللي بغات تنقص تنقص، اللي ما يجي معاها les épices واحد اخرين كاع ما يجيش معاها، انا ما نديرش معاها les épices اخرين. ها هي زدت معاها غير فتاته، ولي نص مغرف كبيرة تاع حار. وغادي نضيف لها شوية تاع قزبر، غير شي حاجة تاع قزبر تعطيها بنه ونكهه ما شاء الله. ماشي القزبر تاع اليابس، لا قزبر طازج تاع الخضر. جربوها خواتاتي على حسابي، راها بنه ولا اروع. من جهة الشكل، من جهة البنه ما تزيدوهاش les épices. ها هو شوية قزبر عندي congelé، ها هو واحد الكمشه هكا، ها هي ماشي كمشه غير شوية على ليدي على صباعي، ها هي غادي نضيفها وصاي. ونخلط هاد الحشوه، نخلطها مليح. وسمحوا لي خواتاتي راني نسيت، والزيت، الزيت سوا درتو الشحمه سوا ما درتوش. الا كنتو دايرين شحمه ديروا زعما واحد 3 ملاعق هكا نتاع الزيت، والا ما كنتوش دايرين كيما انا راني دايرة غير الكفتة تاع الدجاج تجي واحد 5 مغارف. ها هي بسم الله، ها وحده، ها زوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. ها هي سيداتي، ها هي معانا. وديروا قلت لكم ولا كانت الشحمه كاينه ديروا غير 3 مغارف، ولا ما كانتش كاينه الشحمه ديروا. وغادي نخلطها ونولي معكم خواتاتي. نسيت خواتاتي ما وريتكمش الزعفران، نسيت ما درتهش. ها هو، ها هو. ديروا واحد شوية، ايا وخلطوا هكذا هكذا، دخلوا مليح ديك les épices وديك الكفتة وديك. كاين اللي يطيبها، انا نبغي نفضلها كيما هكا. شوفوا جربوها كيما هكا بدون ما طيبوها، طيبوها في الخبزة، طيب في خبزتها وكاع تعطي واحد البنه ما نحكي لكمش، شابه بزاف، بنه ولا اروع. جربوها خواتاتي على حسابي، واقتصادية وبسيطة وملازمة للشتاء ومحبوبه، حتى اللي ما يعرفوش، اللي ما عمرهم طيبوها ولا اول تجربه ليهم غادي ينجحوا فيها، يتبعوا غير الخطوات ويحضروها ويشوفوا غادي ينجحوا فيها ان شاء الله باذن الله. وعلى حسابي انني نقول لكم كاع les فيديوهات اللي نديرهم جربوا، ماذا بكم خواتاتي تشاركوا في القناة، كاش جديد ولا نديره راه يطلع لكم. شاركوا في القناة وال j'aime خواتاتي و partage، واي استفسارات اي حاجة ماذا بينا تحاوروا في ال commentaire، نتحاوروا، اللي عنده زعما هكا معلومات حاجة يفيدني بها وانا نفيده بها باللي عندي. هيا خواتاتي البسينه تاع العجين، ها هو العجين تاعنا، راكم شفتوا كي راه يتشد دروك، ها هو داك الفتاته تاع الخماره طوحها لنا في الساعة زعما ما تغبناش، ما تسيح لنا زعما كي نشكلوها تشكل معانا. ها هي غادي تشوفوا التشكيلات اللي نشكلهم. هكا ها هي التشكيلات غادي نديروهم هنايا، خلينا في الماء. عندي حتى كيما نقولوا افكار ديروهم في الدار، كيما نقولوا كيفاش تكونجلوا الخضرة، كيفاش ديروها، كيفاش هذا تيبسوا الحوايج كيما نقولوا حنايا القزبر معدنوس. عندي هاد الاوصاف زعما اللي عندها شي استفسارات ولا مازال نديرهم معاكم ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله راه غير ربي يوفقنا في هاد القناة بتحفيزاتكم بتشجيعاتكم ان شاء الله، وغادي نديرهم معاكم كيما الخضرة تاع الخضرة كيما الفول القرناع، هادو ماذا بيكم ديروه يفوروا احسن، باش حتى كي طيبوهم يجوكم كي شغل درتوهم طازاجين جدد، ماشي زعما يضيعوا. كيما الكابويه ماذا بكم ما تكونجلوهاش هكاك، خصها هي تفور. كيما الزروديه اللفت معليش الا كونجليتوهم هكاك نقوهم وكونجلوهم، وماذا بكم ديرهم غير دوائر وهكاك كيما نقولوا كل حبه هكا تقسميها بين زوج، تنجمي انت تشكليها من بعد كي تجبديها من ال congélateur غير قلنا كيما الزروديه تبغوا تشكلوها كي تقلعوها من ال congélateur تشكلوها عادي، قلت لك تشكلوها تقطعوها زعما عادي. هيا اختي العجينة، هي كل قرصة تحليها وديري عليها الحشوه نتاعك. ان شاء الله يا ربي تجربوها وان شاء الله تعجبكم وتفرحوا بها. الله يجعلنا ان شاء الله خفاف عليكم ما نكونوش ثقال. ها هي بسم الله. هكا نخلو العجينة تنزل معانا. ها هي نديرها في بلاصتها هنا. نزيدو نجيب واحدة اخرى نجربها قدامكم. هاي شوف كي تطاوع معنا العجينة، كي تكون هذيك البساطة تاع الخماره ما تكثروش، خاطر الا خمرتوها تجي العجينة غليظة من بعد في الطياب. العجينة الا كثرتوا الخماره فيها العجينة تجيكم كي تجوا طيبوها تجيكم جهة خشينه على جهة، ممكن تجيكم كاع للزوج خشان، كي جهة اليمنى كي جهة اليمنى. هاهي العجين تاعكم حاولوا تغطوه هكا ب sachet ولا يعاون في العجين يخليه يسيح خير من السربيته. ثاني السربيته مليحة، بصح ما الاخر ما يخليش ينشف، ما يخليش العجين ينشف، و même temps هذا خليها تسيح، ما يغبنكش في الساعة، شغل كنزيدو يخليها تنزل ترتاح العجينة مليح. هيا نزيد معكم الثالثة نوريكم ثاني كي ندير نطيبهم. سيو البصله ما طيبوهاش عندكم، غير كي تكونوا تقطعوا في البصله باش ما تمرر ليكوش ديك البصله، حاولوا ديروا معاها الملح وذوقوا من بعد الا جاتكم ناقصه زيدوها. هيا هادو الاكلات تاع الشتويين يجوا بنان، وكما نقول كاع اللي معشوق يبغي المخلعه. هذه خبز الشحمه، جرب هذه اللي درتها لكم، جربوها وردوا عليا. ها هي خواتاتي الخبزة، انا كي حطيناها دروك الخبزة تمتم نقلبوها، ها هي باش نحاولوا نمسحوها من ديك الفرينة قبل باش تنفخ معانا. ها هي نقرصها ثاني واحدة اخرى، ها هي ها هي مخلع ثاني على اصوله ما شاء الله. جربوا خواتاتي وذوقوه من جهة ال présentation، من جهة الطياب هذا كيفاش الحشوه نتاعه، كيفاش الشكل تاعه، ومن جهة الشكل تاعه والبنه، وجد اقتصادي. زعما حتى اللي ما لحقاش ولا زعما كيما اللحم ما تنجمش تشري ولا دير كفته تاع الدجاج عادي. ايا خواتاتي غير شوية تشد لتحت نقلبوها كيما هاك. ايا دوك عاود طيب معنا ونوريها لكم خواتاتي. ايا خواتاتي نقلبها ثاني. خليها طيب دروك ونوريها لكم بعد شوية في صحن التقديم. ها هو خواتاتي مخلع معنا وجد، ها هو الله يبارك ما شاء الله. جربوا خواتاتي، ها هي نقسم معكم وحده، ها هي ها هي تشوفوا. ها هو خواتاتي، ها هو شوفوا عامر ما شاء الله. شهيتكم خواتاتي في الجنة، جربوا خواتاتي وردوا عليا بصحتكم، جربوه وذوقوه وردوا عليا. ها هو عامر وكاع في عامر كاع الحوايج اللي فيه، تاكلوه بالصحة ان شاء الله. وردوا عليا وما تنساوش ال j'aime، partage، ولا القناة، الاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد.